الحمد لله رب العالمين. الحمد لله جل جلاله عن كل الافهام، وسما كماله فلا تحيط به الاوهام. سبحانه هو الملك القدوس السلام، القائم على كل نفس بما كسبت، والمجازي لها بما عملت. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، واشهد ان سيدنا ونبينا وعظيمنا وحبيبنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم. عجبت للأرض كيف تعطي الخير أهليها، عجبت للأرض من الذي يجبرها على إخراج ما فيها، عجبت للسماء من الذي رفعها ومن السقوط يحميها، عجبت للجبال الشم الراسيات من الذي في باطن الأرض ثبتها ومن الذي يرسيها، عجبت للحية الرقطاء بين الصخور مسكنها ولا ماء بين الصخور يرويها، إن الذي يرويها هو الله الذي خلق كل شيء فقدره تقديرا. أيها الأحبة الكرام، الإنسان منا يملك أخلاقا كثيرة، لو استطاع أن يغتنم واحدا منها لعاش طول عمره هنيء النفس قرير العين مرتاح البال. فالإنسان لابد أن يكون راضيا عن ربه، راضيا عن دينه، راضيا عن نفسه. إنها نعمة الرضا بقضاء الله وقدره، نعمة الرضا بعطاء الله وقضاء الله وقدر الله. ولذلك سألت بنو إسرائيل موسى عليه السلام وقالوا له: يا موسى سل لنا ربك أي عمل يقربنا إلى رضاك. إيه العمل اللي نعمله ويبقى ربك راضي عننا؟ ففي ساعة مناجاة سأل موسى ربه وقال: يا رب لقد سمعت ما يقولون، فأي عمل يقربهم إلى رضاك؟ إيه العمل اللي يعملوه وانت تبقى راضي عنهم؟ اسمع ربنا قال إيه سيدنا موسى عليه السلام؟ قال: يا موسى لو رضي العبد عني لرضيت عن العبد أنا. لو رضي العبد عني لرضيت عن العبد أنا، فكيف نرضى عن الله رب العالمين حتى يرضى الله عنا؟ الإمام الشافعي رضي الله عنه وأرضاه سمع رجلا يقول في دعائه: اللهم ارض عني. فقال له: يا هذا لو رضيت عن الله لرضي الله عنك. فقال له: طب ازاي هرضى عن ربنا عشان ربنا يرضى عني؟
اسمع الامام الشافعي قال له ايه؟ عندما تسر بالبلاء كسرورك بالنعماء. لما تقابل المصيبة كده بفرحة زي ما بتقابل الخير او الرزق بفرحة وهمة، عندئذ تكون رضيت عن الله فيرضى الله تبارك وتعالى عنك. ايها الاخوة الاحباب، عندما ننظر الى القرآن الكريم نجد ان العيشة الهنية والسعادة الابدية ليست في سكن القصور او في جمع الاموال، وانما العيشة الهنية والسعادة الابدية في الرضا بقضاء الله وقدره، ان تتخلق بنعمة الرضا. سيدنا النبي صلى الله عليه وسلم جاء عليه اليوم الذي لم يكن في بيته طعام، جعان ما كلش، فلما تمشى شوية وقابله سيدنا أبو بكر رضي الله عنه وأرضاه. فسيدنا أبو بكر بيسأل سيدنا النبي: ما الذي أخرجك في هذه الساعة يا رسول الله؟ قال: الذي أخرجك هو الذي أخرجني. إذن أبو بكر جعان زي سيدنا النبي تمام. قالوا: طب تعال نتمشى شوية وقابلهم سيدنا عمر، فبيسأل: ما الذي أخرجكما في هذه الساعة؟ سيدنا النبي قال له: الذي أخرجنا هو الذي أخرجك. قالوا البعض: طب تعال نتمشى شوية وقابلهم مين؟ سيدنا عثمان. ما نقولش بقى سيدنا عثمان لأن كان جعان، لا كان ما يسر الحال. فأخذهم سيدنا عثمان رضي الله عنهم جميعا وأجلسهم تحت شجرة، ثم أتى بإناء ماء بارد وأعطاه للنبي صلى الله عليه وسلم، فشرب النبي صلى الله عليه وسلم، ثم أعطاه إلى أبي بكر فشرب أبو بكر، ثم أعطاه إلى عمر فشرب عمر، ثم أعطاه إلى عثمان فشرب عثمان، ثم عاد الإناء إلى النبي صلى الله عليه وسلم، فأمسكه النبي وبكى النبي بكاء شديدا، فقال له سيدنا عثمان: ما يبكيك يا رسول الله؟ قال: لقد نزل علي جبريل الآن بقول الله عز وجل: ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. كوباية مية سقعانة، كوب إناء بارد، نعيم سيسأل عنه النبي والصحابة. أمال الخل احنا فيه النهارده نسميه ايه؟ بتتعشى لحمة أو سمك أو مش عارف ايه أو لما كوباية مية سقعانة نعيم سنسأل عنه يوم القيامة. فماذا نقول عن الخير والزاد الذي نحن فيه الآن؟ فيا ابن آدم لا بد أن ترضى بقضاء الله، ولا بد أن تقنع بعطاء الله، واعلم علم اليقين أن الله تبارك وتعالى ما منعك إلا ليعطيك، وما أحزنك إلا ليسرك. واعلم علم اليقين أن الله تبارك وتعالى إذا أغلق عليك بابا بحكمته فقد فتح لك بابين برحمته. معلش يعني زي ما بقول كده، حط دي حلقة في ودنك: إذا أغلق الله عليك بابا بحكمته فقد فتح لك بابين برحمته. بس المشكلة عندنا احنا، ما خلق ابن آدم أو جبل على الطمع إلا من رحم الله. ما نبصش للبابين اللي اتفتحوا، لا احنا بنبص للباب اللي اتقفل. قفلته ليه يا رب؟ طب ما فتح لك اتنين، معلش كنت عايز اللي اتقفل ده مع البابين اللي اتفتحوا.
فلا بد أن ترضى بقضاء الله وتقنع بعطاء الله. وأختم قولي حتى لا أطيل عليكم. الإمام الشافعي رضي الله عنه وأرضاه كان عنده خادم اشتغل عنده، فقال الخادم ده بقاله 2 سنين عندنا ما زودناش، أما نزوده شوية، بدل ما كان بديله 5 دراهم اداله 6. فبعد فترة الإمام الشافعي قال الخادم ده احنا زودناه ما شكرناش، مش لو احنا نقصناه هيزعل مننا، طب هننقصه. فنقصوا الخادم ما اشتكاش ولا زعل. فالإمام الشافعي قال حال الخادم ده عجيب قوي، زدناه فما شكر وأنقصناه فما اشتكى. لا هنجيبه ونسأله بقى نعرف فيه ايه بالضبط. فالإمام الشافعي استدعى هذا الخادم وقال له يا هذا زدناك فما شكرت وأنقصناك فما اشتكوت، في وضعك بالضبط، عرفنا فيه ايه. اسمع الخادم قال ايه للإمام الشافعي رضي الله عنه وأرضاه. قال له يا سيدي لما زدتني كانت زوجتي حامل وولدت لي أنثى في تلك الليلة التي زدتني فيها، فقلت الحمد لله الذي أرسل إلي برزق المولود. المولودة جاية بالرزق اهو. ولما أنقصتني كانت أمي عندي وفي حوذتي أنفق عليها، فماتت في تلك الليلة التي أنقصتني فيها، فعلمت أن باب رزقها قد أغلق في السماء. رضا بقضاء الله، رضا بعطاء الله، فلا بد أن ترضى وتقنع بعطاء الله يا ابن آدم. أيها الإخوة الأحباب، أسأل الله تبارك وتعالى أن يغفر له وأن يرحمه وأن يعافيه وأن يعفو عنه وأن يجافي الأرض عن جنبيه. اللهم عامله بفضلك ولا تعامله بعدلك. أسأل الله تبارك وتعالى أن يغفر لهما وأن يرحمهما وأن يعافيهما وأن يعفو عنهما وأن يجافي الأرض عن جنبهما، إنه ولي ذلك وهو القادر عليه. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، وسلام الله عليكم ورحمته وبركاته.